السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم مع موعد مباراة منتخب مصر الودية القادمة مع منتخب بلجيكا والقنوات الناقلة، وإليكم تفاصيل هذه المباراة ولكن بعد هذا الفاصل. يستعد المنتخب المصري لمواجهة ودية ضد منتخب بلجيكا في المباراة القادمة، وذلك ضمن استعدادات المنتخب البلجيكي لمشاركته في بطولة كأس العالم بقطر 2022. وقد واجه المنتخب المصري المنتخب البلجيكي قبل ذلك في 3 مباريات، فاز فيها المنتخب المصري في مباراتين، بينما فاز المنتخب البلجيكي في مباراة. وسوف تنطلق هذه المباراة يوم الجمعة الموافق 18 نوفمبر 2022 18/11/2022 في تمام الساعة 5 مساء بتوقيت مصر والسودان وليبيا، 6 مساء بتوقيت السعودية وقطر والعراق واليمن وسوريا، 7 مساء بتوقيت الإمارات وعمان، 4 مساء بتوقيت تونس والمغرب والجزائر. وسوف تقام هذه المباراة على ملعب استاد جابر الأحمد الدولي بدولة الكويت، وسوف تنقل المباراة عبر قناة أون تايم سبورت المجانية على القمر نايل سات. هذا كل ما لدينا عن موعد المباراة، وانتظرونا في موعد مباريات قادمة بإذن الله تعالى. ولا تنسوا دعم الفيديو بلايك والاشتراك في القناة وتوقع نتيجة المباراة في التعليقات أسفل الفيديو. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.